بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا، دي خريطة ألمانيا دلوقتي، لكن في ال80 سنة الأخيرة دي كانت خريطة ألمانيا، ودي برضو كانت خريطة ألمانيا. ده حتى في فترة من الفترات ألمانيا كانت متقسمة على الأربع دول دولت. طب ما تيجي نشوف ايه الحكايه. Yeah, I know Germany now is the best economy in Europe, but 70 years ago it was destroyed, it was ashes, and it was built again by women because all men were killed or in prison. اما وصلت المانيا، على عكس كل دول اوروبا اللي زرتها، سنتر او وسط البلد في المدن الالمانيه المختلفه كان بيكون جديد، ومش جديد حلو، لا جديد متكروت كده ومعمول اي حاجه. Because after World War II, the city was mostly destroyed. So what the people did, they built up houses very quickly and cheap. So architecture is rather simple and modern. So everything was destroyed after the war, and they had to make new buildings all over again, and they didn't make it so beautiful. ألمانيا طلعت من الحرب العالمية الثانية خسرانة، الدول اللي فازت قسمتها 4 حتت وكل دولة خدت جزء. عارف انت نظام اللي بيخسر بيحاسب على الليلة؟ هم بالظبط شالوا الليلة من أولها لآخرها. غير ال7 مليون ونص ألماني اللي اتقتلوا في الحرب، الدول اللي كسبت الحرب أمريكا وروسيا وبريطانيا وفرنسا أخدوا 11 مليون أسير ألماني عشان يعمروا الدول اللي ألمانيا كانت بتحاربها ويعيدوا بناء المدن اللي اتدمرت في الحرب، في الوقت اللي ألمانيا فيه كانت حرفيا متساوية بالتراب بسبب القصف الجوي من الدول اللي فازت طول سنين الحرب. Most of the buildings in the city are new, except for the very central part. So that's because the Cologne Cathedral was easily to find from above. So it was a navigation point for the Allies to find Cologne from the sky and to actually precisely drop the bomb on the city, on bridges, on chemistry fabrics and factories. ألمانيا وقتها عدد سكانها كان 27 مليون نسمة، 20 مليون ستات و7 مليون أطفال ورجالة كبار. People of Cologne were 750,000, and after the war they went to 32,000. The people of the city were extinct. Extinct? Yeah, extinct. What does that mean? What should I say? Okay, wait. Say it again. The people of the city were extinct. Oh, okay. سكان المدينة انقرضوا. Oh, that's so cool. Yeah. Okay, the name of the application is U-Dictionary. الابلكيشن ده يا اخوانا انا بستخدمه في سفري دايما، في 108 لغه، يعني مفيش لغه انت عايز تعلمها مش هتلاقيها موجوده فيه. بيترجم بالصوت زي ما شفتم كده، وكمان بالكاميرا وبالصور، وفي شرح قواعد. والابديت الجديد كمان فيه مقالات وكروت بالانجليزي، ممكن تترجمها العربي او تسمعها وكمان تنطق وراها، والابلكيشن بيقيم النطق بتاعك. تقدروا تحملوه من اللينك اللي موجود تحت الفيديو. المهم بقى ايه، نكمل الفيديو بتاعنا. So as I was saying, they were bombing the city and people couldn't live in the city, so they left to small villages and woods. ألمانيا اتفرض عليها ملايين الدولارات من الدول اللي كسبت الحرب، يعني حرفيا الخسران بيحاسب على المشاريب، ومش مشاريبهم بس، لا مشاريبهم ومشاريب القهوة كلها، الحتة كلها، لأن أوروبا كانت طالعة متدمرة من الحرب دي. وفوق كل ذلك فرض على ألمانيا دفع تعويضات سنوية للحلفاء تعادل 24 مليار دولار بأسعار عام 2017. بجملة المقاسي بقى، فترة ما بعد الحرب كان في 4 جيوش في ألمانيا من 4 دول مختلفة، والجنود الدول دول كلهم رجالة في دولة موجود فيها 20 مليون ست ومفيش رجالة تحميهم، عشان للأسف يحصل أكبر عملية اغتصاب جماعي في التاريخ، ويتم اغتصاب أكتر من 2 مليون امرأة ألمانية، ويحصل أكتر من نص مليون طفل غير شرعي مش عارفين مين أبهاتهم، لأن أبهاتهم من جنود الدول اللي كانت محتلية ألمانيا. They drove women into the subway tunnels where they were raped several times and then executed. ويجي واحد مسخ يقول لك أصل الإسلام ده دين عنف وبيقوا عليه. لا، هو بس ما قراش تاريخ اوروبا كويس. الكلام اللي حصل ده ما حصلش مثلا من 400 سنه فاتوا، لا ده حصل من 76 سنه بالظبط، سنه 1945. تعرفوا ان المانيا اللي موجوده بالشكل الحالي دي لحد من 30 سنه فاتوا، سنه 1990 كانت دولتين، دوله تبع روسيا ودوله تبع امريكا وفرنسا وبريطانيا، وكان مبني ما بينهم سور واسمه سور برلين، لحد ما الالمان هدوه سنه 1990 والمانيا توحدت وبقت دوله واحده. طب ازاي ألمانيا اتحولت من دولة متساوية بالتراب ما فيهاش رجالة محتلة من 4 دول لأقوى قوة صناعية في أوروبا؟ قبل ما نسيب الماضي وننط على الحاضر، خلينا في الماضي شوية بس نسيب أوروبا ونروح قارة تانية، قارة أفريقيا. نطلع فوق في الشمال شوية، أيوة مصر أم الدنيا.
في نفس الوقت والزمان من حوالي 60-70 سنة فاتوا كده لحد سنة 54 مصر كانت من أقوى اقتصادات العالم. ده حتى كان في عبارة مشهورة بتقول مصر تنتج والعالم يستهلك. مصر فيها أكبر غطاء نقدي في العالم، الجنيه المصري كان ب$4. حتى مصر كانت بتبعت معونة للدول الأوروبية سنة 46 بعد الحرب. أوروبا كانت بتشحت مننا يابا، الحالة كانت حلوة ومزهزهة معانا على الآخر. طب يا ترى إيه اللي حصل في ال60-70 سنة الأخيرة علشان حالنا وحالهم يتقلب بالمنظر ده؟ ألمانيا بعد ما كانت متقسمة ومحطوط عليها بقت أقوى وأهم دولة في أوروبا. ألمانيا قوة عظمى باقتصاد هو الرابع في العالم، بدخل يتجاوز $49,500 للفرد سنوياً، وهي الثالثة عالمياً في تصدير واستيراد البضائع. الجنيه المصري بعد ما كان ب$4 الدولار بقى ب15 جنيه. طب ازاي دولة عدى عليها المقاسي دي وكانت متساوية بالتراب يطلع منها أفضل الشركات في كل مجال؟ يعني العربيات أفضل الشركات الألمانية، الهدوم أفضل الشركات الألمانية، أديداس وبوما ونايك، منتجات البشرة شركة نيفيا، حتى الأدوية ألمانيا أكتر دولة منتجة ومصدرة للأدوية في أوروبا. وأخيرا حابب أختم الفيديو بالسؤال ده: يبدو ماضي ألمانيا شبيها بحاضر دول عديدة في الشرق الأوسط والعالم، فهل يكون مستقبل هذه الدول شبيها بحاضر ألمانيا؟ إن شاء الله نشوف مصر وبلادنا العربية أحسن من ألمانيا. ما تنساش تحط لنا لايك وتتابعنا على الانستجرام، وأشوفكم إن شاء الله في فيديوهات جديدة. مع السلامة.